شوفوا هاي المكناسة، وهاي اسم الماركة مالتها أمبليون، بيها كل الأمور الكاملة. انتوا تشوفوها عبالك مركبة فضائية، بس هي كلش سهلة، تقدرون تخلوها بالكرتونة مالتها. بالإضافة راح تجي وياها الشامبو أو الزاهي. شوفوا هاي الفرشة الموجودة جوا، هذه اللي الزوايل الموجودة، حتى اللي صاحبة شعرات تكون شعر الزولية كلش صغير، تاخذ كل الاوساخ الموجوده بها اللي صعب انه واحد يوصل لها. ليش؟ اذا هسه شغلناها هيك ما نقدر نتحركه، لان الشعر الفرشه كلش نابته لي جوا. تمام. بالنسبه للغسل، غسل الزوالي وانه تنشفوها، لان بها هيتر. هاي دقمه الهيتر هياتها هنا. بالرغم انه الزوليه نظيفه، فشوف الاوساخ طلعت من عدل. اول شيء نفتح هذه شويه ضغطه منها، شوف الاوساخ اللي طلعت من الزوليه. هاي بالكنس وبالغسل. شوفوا وده هذه للكنس الزوالي وغسلها، هاي انتهينا من عدل. اما للسيراميك والقراج وبدون زوليه، تكون الكاشي وغير الكاشي، فنحتاج ذني. بالاضافه الى انه نخلي هذه مكان هذه للكنس، وهاي شوفوا بها ماسحه. انه هذا مو فقط بالشتاء نستخدمها للسجاد، راح نستخدمها هوايه بالصيف، خصوصا اهل الناس اللي عندهم سيارات، اللي عندهم السيراميك والجراج يتعبون بيها. مو فقط للشتاء، حتى الصيف استخدامنا بالصيف اكثر من الشتاء. الشتاء عندنا زوالي، ان الزوليه تغسلها وتنشفها في مكان واحد. هسه اعلمكم عليه. تدوسون هاي المكان صيف هيك تمام، وتقدرون تشتغلون بها. بالاضافه انه طريقه التشغيل ها، اما انه شلون نستخدم باقي الامور اللي اماكن الصغيره، القنفات، الستائر، السياره.